Hold up. شكو ماكو شباب، وياكم ناشي. وبهذا الفيديو يعني راح احاول انه اسويه بدون مونتاج، بس intro، outro، يعني live commentary ومن هاي السوالف. فمثل ما لاحظتوا، اول شيء انه غيرت ال intro، لان هواية ناس قالوا: يا ناشي انت خامط ال intro، إيه هذا ال intro مال؟ فغيرته، يعني اتمنى عجبكم. فمثل ما تشوفون يا شباب، هنا اني صرت level 8 وكوسي 1983، راح اوصل arena 7، يعني شيء حلو. فمثل ما قلت لكم، هذا live commentary، راح احاول انه ما احط به هواية مونتاج. فمثل ما تشوفون هنا، هاي كنت موصل كوس 2017، كنت واصل arena 7 لكن نزلت. فهسه ايضا راح نحاول انه نوصل من جديد arena 7. وايضا يعني انا كنت واصل arena 7، وايضا ربحت من ال arena 7 ال royal giant، مثل ما تشوفون حتى level 4. فخلينا نشوف هنا، هاي اعادة او بعدين الاعادة خلينا نبقيها، وبعدين live match. هنا عندنا التحديث، تحديث ايجابي، يعني هواية ناس التيلزا وال X-Bow سوي لهم nerf، الطاقة مالتهم يعني صار اقل، وايضا ال giant وال balloon زادت طاقتهم، وال royal giant زادت ال damage مالته بنسبة 20%، وال witch همين ال damage مالته ازداد 5%. فخلينا نشوف هسه حاليا، مو هسه ال live match، بعدين خلينا نشوف هسه الاعادة. عندنا مثل ما قلت لكم، هنا لعبت ضد لاعب max، يعني فد ماتش خرافي، يعني فد شي. ايضا انا لعبت ضد غير واحد من فد ماتش خرافي، يعني بس يعني من اجى التحديث راح شو اسمه ال replay راحت. فهنا مثل ما تشوفون يا شباب، level 8 ب level 8، هو عنده يعني شغلات رهيبة. كان عنده Dark Prince، مثل ما تشوفون اعتقد كان level 4 او 3. هنا نزلنا، هو بدأ بتنزيل ال royal giant level 7، نزل royal giant level 7، يعني مثل ما تشوفون عنده شغلات خرافية مال arena 7. وخلينا نشوف هنا يعني شلون لعب ضد هذا. فخلينا نشوف هنا، منزل bomber ونزلت ال minion، وهو عنده ال royal giant هسه دي يتقدموا ال minions مالته. نزلت ال archers هنا، هو كان منزل arrows، نزل هاي كم شغله هنا عادي. خلينا ننطي، خلي هم راح ياخذون كم shot. منزل elixir pump هو. هسه راح نبدي احنا نسوي ال push مالتنا بال يعني ال giant وال balloon. فمثل ما تشوفون هنا يا شباب، هنا هو نزلنا ال dark prince، نزلت شوية arrows، الدرع مالته هم بقى، يعني هو ال dark prince عنده درع. مثل ما تشوفون حاليا، اني يعني قلت مليوصة، يعني قلت ها بس هذا ال tower راح اخذه ويمكن هو راح يدمرني. فمثل ما تشوفون ان هذا بيت fireball، لكن ما سويت ذاك الشي. فمثل ما تشوفون، هو حاليا سوى هاي الهجمة، كلش خوش هجمة، يعني اخذ ال tower مالتنا مثل ما تشوفون واحد واحد. انا قلت ها هي بس راح اخذ tower واحد وهي خسرت يعني. مثل ما تشوفون هنا، نزلت ال minions على مود شوية يضربون ال giant وياخذون الطاقة مالته، على مود لا يسبب لنا هواية damage. هو نزلنا العملاق، وانا نزلت من جيل مثل ما تشوفون ال bomber على مود لا شو اسمه يسوي. هنا راح نروح مثل ويا ال arrows. مثل ما تلاحظون، هنا هو سبب لي هواية damage على ال king tower مالتي، على البيت الرئيسي، راح يدمرني بثلاثة، ما بقى هواية، يعني سوى خوش شغل بيه. فهنا احنا عندنا elixir 5، وهو مثل ما تلاحظون اقل، لكن هو دا يحط ال elixir pumps. اجى ال show time يا حبيبي، في اثنين elixir، نزل هو ال giant، واحنا دا نسوي ال push مالتنا بهذولا. نزلنا مثل العادة التنين، نزلت هنا ال archers، هو عنده هنا ال giant يتقدم. طبعا ال giant زادوا القوة مالته هو وال balloon، فهسه صايرين فد شي خرافي. نزلت يعني ال barbarians على المود يدافعون. مثل ما تشوفون، هاي صرنا 2-1، وهو ما بقى هواية وراح ياخذ ال tower مالتي. هنا راح ننزل fireball مثل ما تشوفون. Okay، هاي صفينا هاي الهجمة. هنا هو عند التنين، okay، هاي صفينا التنين همين. نزلنا ال dark prince هنا وال giant، ال royal giant هذا بالاحرى. هنا اني نزلت، قلت يلا خل شو اسمه نشوف منو راح يدمر بثلاثة، يعني اني عبالي راح اخسر، فقلت خل اسوي الهجمة وبلكد اني ادمره بثلاثة اسرع. فمثل ما تشوفون هنا، هو نزلنا، ما بقى هواية، ال tower مالتي بس بي 295، ال king tower، واني دا احاول افلش. 3، 2، 1، اني فزت 2-1 يا شباب، يعني نتيجة اللعبة ماتش خرافي، يعني كنت على اعصابي. فخلينا نشوف هسه اذا live match ويا live commentary. هسه هاي الاستراتيجية اللي كنت استعملها، مثل ما تشوفون. البالون والعملاق يعني اتطوروا فصاروا فد شي خرافي، بس ضفت ال fireball، كان قبلها تسلا بس تسلا ضعفوها. فهسه خلينا نشوف اذا راح نوصل arena 7 بهذا الماتش يا شباب. ما بقى هواية وراح نوصل arena 7. خلينا نشوف اذا راح نقدر نفوزه. هو level 7، يعني level 8. حتى الان كل شي زين. ما عندي هذيك الخيارات بالاوراق، يعني يمكن راح اروح ويا ال bomber. ننزل ال bomber هنا، okay. نزلنا elixir pump، حلو جميل. elixir pump level 4. ما اعرف بعد، يمكن لازم اروح ويا ال barbarians. التهجم مالتنا مو هسه، ننزل barbarians على الوهس. Okay، حلو حلو. نزلنا هنا، هو هذا الفارس ال barbarians مالته هو fireball، خوش حركة هاي. Oh shit، هذا اشعار، خلينا نوخره هسه حاليا. نزل ال giant بالغلط، نزل ال giant بالغلط. يلا عادي، ننزل نشوف وين راح يروح منا. نزل ويا البالون لان هم اثنيناتهم ازداد يعني. Oh زين، هنا هو نزلنا العمالقة، راح ننزل لهم ال fireball هنا. اوه يلا عادي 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 عادي. اوه okay، انطاه ضربة. نزل هنا، لك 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 لك، لا، ما لحقوا ال arrows مالتي، ما لحقوا. هاي راح تصير، اوه ما اعتقد راح ينطينا هذاك ال damage. Okay حلو. نشوف شو راح ننزله هسه. اني مسبب له damage اكثر، يعني ما مسبب لي هو هذاك ال damage. نزل elixir pumps، يعني غالبا انتم من تشوفون elixir pumps الهجمة مالته يمكن تكون من الشغلات هاي اللي تاخذ الكسر هواية، golem وهاي السوالف، بس ما اعرف، يعني هو حتى الان ما اعرف، يمكن ما مسوي الهجمة مالته هاي. نزل elixir pump لاخ، يمكن عنده mirror، ما اعرف. نشوف، يلا يلا. هاي giant هنا راح ننزله، نزلناه. عند هاي عندنا ال minions وياه، وخلينا ننزل بالون. وهنا اوه نزل من جديد ال barbarians. نزل bomber، عادي، bomber هسه ياخذهم. نجمع ال arrows، ال arrows، لك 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 لك، لا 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 لا، لا. يلا نذب لنا ال arrows. ذب، حلو، ما بقى هواية. هاي ال musketeer ما راح اسوي يجي. ايه هاي بدا ال show time اذا من جديد في اثنين اليكسر. نشوف شو راح نسوي. هو بس دا ينزل elixir pump، ما اعرف ايش دا يسوي بيهم. ما اعرف ايش راح يستفاد من عندهم. ننزل minions هنا من جديد، بلكي ندمره ونوصل arena 7، بلكي تجينا خوش كؤوس. يعني هاي هنا مو خوش حركة. نذب ال fireball وياهم bomber، arrows من وياهم على مود هذولا. حلو، بقى لنا بس ال giant واحدة. يمكن راح اجرب يعني نحط شو اسمه ال barbarians وياهم البالون. خلينا نجرب نشوف ايش راح يصير. بلكي اذا، يلا يلا يلا، حلو. هاي هو منزلنا barbarians، نزل وياهم minions. لا لا لا، هو من نزلنا ال minion horde اعتقد هذا. ايه حلو، بعد هجمة، حلو حلو حلو. البالون سوى خوش شغل. البالون هنا fireball، اخذناهم. ننزلهم شغلة، هسه لازم ندافع. نزل bomber، نزلنا شو اسمه، لازم ندافع. اوه هاي هجمة قوية، نذب لهم ال arrows. اوه لك، خلاص الماتش، خلاص الماتش، خلاص الماتش، واني ما منتبه. واي 30 كاس golden chest و arena 7 يا شباب. رجعنا ال arena 7 مثل ما تشوفون. طبعا خلص الماتش واني ما منتبه على الوقت. 2013 صح، ال high trophies مالت كانوا اكثر قبل. ف يعني دمرنا شو اسمه، رجعنا arena 7 يا شباب مثل ما تشوفون. وايضا عبرت ال 500 ماتش، صار هاي 500 لعبه لعبت ب Clash Royale حتى الان. هاي الاستراتيجيات اللي دا استعملهم مثل ما تشوفوهم هنا قدامكم على الشاشه، هاي الاستراتيجيات دا العب بيهم. يعني هاي صار يمكن الفيديو اللي قبله من نفس الشيء. Okay يا شباب، هذا كان الفيديو live commentary. اتمنى عجبكم. لا تنسى ان تدعمنا بال like، انطينا رايك بالتعليقات. كان وياكم ناشي او نشوان ناهل، ومع السلامه.